في سهول كينيا الإفريقية، حيث تناضل المخلوقات للبقاء وتفرض سيطرة الأقوى والأشرس على السهول الشاسعة في أكثر مناطق الأرض تنوعاً وكثافة بالوحوش والطرائد. تسمع صوت زئير أحد أقوى الأسود في المكان، ملك ذاع صيته وانتشرت حكاياته على مدار السنين وتربع على عرش الحكايات والأساطير الإفريقية. إنه ملك الأسود سكارفيس. ولدت أعرجاً، حركتي ضعيفة، قدراتي محدودة، أحتمي بعائلتي وأطلب العون، لكنني تميزت بشكلي عن باقي القطيع. لم أضعف، لم أستسلم، واليوم سأناضل للبقاء. سأقوي جسدي، أصد الموت وأكافح الخوف. أكبر كل يوم في وسط الموت، حيث البقاء للأقوى، حيث يحكم هنا قانون الغابة. لن أهاب الخطر، سأواجه الحياة، أواجه الخطر، سأكون المفترس الأقوى والأشرس، سيهابني الجميع. أصبت في عيني وأصبحت أيقونة للناظرين. لدي شخصية القائد، روح القائد، عنفوان القائد. سأجمع حولي إخوتي ونكون يدا واحدة. حين يهاجمنا الأعداء سنرد الخطر، سنطارد المعتدين خارج أرضنا وندافع عن الضعفاء. كبرت وكنت الملك، ملكاً على جميع الأسود، على جميع الطرائد، يحتمي بي الجميع، أدافع عن الجميع، شهرتي فاقت المكان، صرت ذائع الصيت بين الجميع، جمعت حولي إخوتي وكنا عائلة واحدة، قوة واحدة، توحدنا على رد الطغاة عن أراضينا وطردناهم خارج مملكتنا. لا أحد يتجرأ على مواجهتي، لا أحد يقوى على الصمود. هزمت الأكبر مني حجماً والأشد شراسة، وأصبت كثيراً ولم أتراجع، لم أضعف، لملمت شتاتي أكثر من مرة ورددت الظلم. أكثر الأسود ضراوة لم يصمد في حكمه أكثر من 3 سنوات. أنا هنا حاكم الغابة، حاكم المكان لأكثر من 10 سنوات. بحكمتي وصلابتي سأصبح أسطورة يتداول اسم الجميع، بقوتي وشراستي ودفاعي عن الضعيف في مملكة الأسود. أنا سكارفيس، ملك ماساي مارا، ملك غابات وسهول كينيا. واجهت الضباع، التماسيح، الأسود الأخرى الطامعة بالحكم، وتغلبت على الجميع. لم يحدث أن توحد الأسود في حكم مملكة الغابة. أنا وإخوتي فعلناها وكسرنا التقاليد، كنا قدوة للصرامة، للحكمة، للقوة. كافح الكثير لشرف لقائي وتحملوا مشقة الوصول لرؤية قوتي وعظمتي وما يميزني عن بقية الأسود. سكارفيس هو اسمي بسبب ندبة أصبت بها في معارك الكبرياء، في معارك النجاة ونجوت. نعم، أنا سيد المكان، أنا ملك الغابة. غزوت مع إخوتي الكثير من الأماكن ووسعت رقعة سلطتي وسطوتي، وبالرغم من تقدمي في السن ما زلت الأقوى في الغابة. سأكون أفضل الروايات، أفضل القصص، ستروي عظمتي وقوتي في مملكة الأسود، في أرض ماساي مارا. سينالني يوماً التعب، حينها سأعود إلى المكان حيث ولدت، حاملاً قصصاً شيقة عنوانها الحكمة، عنوانها الصمود والقوة. أنا ملك الغابة، ملك إفريقيا، أنا سكارفيس.